تودينا اليوم الكشتة. ما عليك يا حصة، معوضات ان شاء الله، باكر ولا ورا باكر بوديك. فداتك ابويا، خلنا نروح اليوم. لا ابويا بروح اليوم. ان شاء الله يا لطيفة، من عيوني الثنتين، باكر بوديكن وين ما تبغى. وش حقه؟ وش السبب؟ اليوم طالبني المطر، يباني اروح معانا القاضي. وتروحون للقاضي؟ وش حقه؟ يبى مني الشهادة على الغيط اللي تناشبوا فيه مع فري. الشهادة صعبة يا ابو طفلة، وانا اخاف ينولك منها شيء. ان شاء الله ابلع قلنا منها شيء، لان عندي مخبرية وحيادة من غيط مطر انه موروث هلا. يلا لا تحيرين انتو بناتك، الرجال يرقبني في المقهى. ايش حالك يا فاني؟ بخير الله يسلمك يا عيد. ما شفت مطر؟ لا ما شفته. يمكن سبقني على المقهى وصار. خير ان شاء الله. متوعدين بنسمح للقاضي معاه. عسى ما شر. تعال بخبرك. يلا. حياك استريح. نعم. مطر يبغى مني شهادة على غيطه اللي متنازعين عليه مع فري. يا عيد الشهادة فيها حلفة، والحلفة ثقيلة، والمثل يقول ادفع حلوب دار عن يمين ياره. أدري يا ثاني إن الحلفة هب بسيطة، لكن عندي حيادة عن غيط مطر، لأن حياة أبوه كان يمنحها أبويا كل سنة، الله يرحمه ويغمض أرواحهم لينا. عيل كأنك متوكل، توكل على الله. عيد بلاك عرقان. عذر التعب وحر القيم. عيل أنا بسير للقاضي. وأنا بسيب السوق الدغرة. السلام عليك يا حضرة القاضي. صدق الله العظيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جيناك يا حضرة القاضي على الموعد اللي بيننا وبينك، وشاهدي حاضر وموجود. يا مرحبا، استريح. يا مرحبا فيك. يا أخي، نعم يا حضرة القاضي. هل ستشهد أن الغيط تعود ملكيته للأخ مطر؟ في ذمتي أن لا، قل أقسم بالله العظيم. أقسم بالله العظيم أن الغيط حق مطر، وأن أبوها الله يرحمه منح إياه يعلها الينة، وأن نقيض فيه وناكل منه. يا فري، أصبح مالك شيء، دام إنه الغيط تعود ملكيته للمطر. ما شاء الله حظي يا زين هالمرة، كل ما تروح الخيط عين رصايد، وهذا كله من صيدي أنا. قل ما شاء الله يا ابو طفلة، لا تاكل عمرك. امير لا تخاف، يعني يوقف يوم يوصل عند ابويا. الله اكبر، لا تناطين ابوك. امير شو يعني تتناتين؟ يعني يا لطيفة لا تتناطين ابوك، يعني لا تطالعينه بعين حارة، لا تحسدينه. يا مرحبا حي وسهلا. الله يحييك. حي وسهلا يا مرحبا. الله يسلمك. وين عيد؟ ما اشوفه. عيد تعذر. إيه؟ يقول بيروح فريجه صوب هلهو. يا الربع ترى ما حد بينا، ريوك وزاهد. عيل ما ظني حد بي، الربع كلهم موجودين. اقربوا حياكم الله. يلا بسم الله. سامحوا.